السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. البنات غنوريكم شنو شريت هنايا. المهم هادو من شيئان، هادي من إليت، وهادي غوفوليسيون، وهادي خديتها من نيويورك. ما علينا. هاد لا صوندال بيضا حمقتني سطاتني. هانتوما شوفوا لو ستيل ديالها كيف داير. هادي ديجا كدير 500 درهم، قل درهم نقول كيكتبوا ديك 499 درهم. انا خديتها ب 280 سولد من مراكش. هما زوينه وكتجي في الرجل كتحمق، حتى لبسها شي نهار ونوريها لكم. او خديت هاد لا فيست من نيويورك، حتى هي من مراكش. هي هاد الصديفه، ها هي لو ستيل ديالها كيحمق بزاف. خديتها سولدي، ها هي. المهم البنات ما كنبغيش نبان، نحاول نبينها لكم شويه وصافي. هي كتجي طويله. بالنسبه للبنات اللي دايرين الفولار، ها بيان سور يلبسوها مع شي حاجه، واللي ما دايرينش فولار تيلبسوها بوحدها، كتجي طويله بحال الكسيوه. كيجي لو ستيل ديالها زوين. شفتوا الكمام هكا. المهم بالنسبه للبري ديالها، ها هي في موروكو. واش غادي تبان لكم؟ المهم تبانوا الارقام مقلوبين. 459 درهم موروكو، ولكن انا خديتها بروموسيون ب 269 درهم. همزه، هذه همزه. اي غنشوفوا الميك اب. هذا ديجا فتحته و بغيت نصورو هكا ونلوحو في ستوري، ورديتو ما استعملتوش كاع حتى نوريه للبنات. المهم كاينه هاد صوف اكس، شفتوها زوينه بزاف. زعما بالنسبه للبنات اللي غياخدوها راه ما غاديش يندموا عليها. فيها دي كولور تيحمى لي كولور ديالها، كيحمقوا بزاف. وكنعطيهم واحد التحيه على السيرفيس ديالهم وعلى الطريقه باش كيهضروا، ما شاء الله عليهم. زعما وصلتني دغيا، وصلتني تقريبا في 48 ساعه، ما شاء الله عليهم زعما. وغادي نوريكم خديت هذه فيها بريون، ندوش على هذه. انا راه في موالاني كنخشي. او هذه حتى هي، هادو كاملين مات، زوينه بزاف. المهم البنات الا بغيتو راه غادي نخلي لكم انستغرام ديالهم لتحت في صندوق الوصف، ودخلوا عندهم خدوا عندهم شي حاجه. راه كيديروا دي بروموسيون زوينين ما شاء الله. ايوا وغادي ندوزو لشيئان. البوكس ديال شيئان اختي والو مع واخده لها واحد جوج كسيوات والو. قالت لي تحليهم ونقيسهم، قلت لها صبري حتى نحلهم مع البنات ديالي. قالت لي لا غادي تحليهم وغنقيسهم. المهم نبداو باول حاجه. بالنسبه لي بخال البنات كاملين غادي نحطهم لكم. كاين هاد لو ساك، هو ديجا عارفين نتوما هاد لو ستيل بلاستيك اللي خشيتها فيه لداخل تيبان. وشيئان ما شاء الله عليهم، شوفوا دايرين ليا هذاك البلاستيك لداخل الا شفتوه، باش الساك ما يتضغطش ليا وما يخسرش. في هاد لو ستيل زوين ونقفيل هكا وسويريت هكا. البري ديالو داكشي مع ما كنعقلش عليهم بزاف. ولا اطون انا نجبدو دابا من التليفون.
بالنسبه للبنات اللي ما عمرهم ما تغداو، ها هي لابليكاسيون هنايا شي دخلوا ليها. المهم غير باش نوريكم انا بشحال خديتها. خديت هاد لو ساك ب 14.31 اورو، يعني 14.31 اورو. شفتوه؟ ها هو قدامكم، ها هو كيف ما في لا فوتو قدامكم. سي بون، ندوزو لارتيكل الاخر. الارتيكل الاخر حتى هو ساك، شفتوه؟ حتى هو ساك زوين عجبني. ايوا هذا خديتو كادو لختي، اختي عزيزه عليا كنحماق عليها، صار صورتي الفنه خديتو ليها. ها هو كيجي جويب هكا في هاد البلاصه، وهذا السميسله ديالو هكا طويل، حتى هو محيدق وغزال، حمقني انا. ها هو حتى هو غادي نشوف لكم البري ديالو شحال. البري ديالو غيصدمكم البنات، البري ديالو 6.26 €. المهم غادي يبانوا لكم الارقام مقلوبين، ولكن انا تنمليهم عليكم 6.26 €. ها هو شفتوه؟ كاين في دو كولور بلوتو 3. ها هو النوار وها هو الكري، ولكن الطوب ديالو هاد لا كولور اللي عجبتني انا خديتها لختي. كاينه ابري هاد لا سانتور هادي خديتها حتى هي. بالنسبه لهاد لا سانتور كنبغي نسد بها لي فيست، نلبسها من الفوق، ما تنبغيش نلبسها من التحت. ها هي يعني التحت بغيت نقول السروال، يعني ما كنبغيش نلبسها مع السروال، كنلبسها فوق لي فيست، فوق لبست شي كاب هكا ولا بوليرو ونسدها بي. البري ديالها ها هي بعدا، البري ديالها 4.47 €. شفتوها؟ كاينه غير في هاد الكولور. قلت ليها البستان ديالها ولا بوشيت ولا المهم كل وحده وكيف كتقول لي. خديت ليها هذا بعدا فاش شفتو، ها هو نوريه لكم في التليفون. ها هو داير 3.58 €. فاش شفتو كيسحب ليا فيه غير هادو 3 القدام وعاد هادي. من نيجا لقيت فيه حتى اللور، يعني دابا 7 البلايص خشي فيهم لي كارت والفلوس. بالنسبه للفلوس الورقيه فهمتوا؟ المهم خديتو مع هاد لا سانتور. نقول لكم علاش خديتو، كل وحده والستيل ديالها. قلت زعما الا بغيت نلبس هاد لا سانتور مع الساك نقدر هاد البسطام كيجي زوين، تيجي هذا اسورتي مع هذا، تلبسي صوندال هادي ولا تلبسي كحله. المهم يعني جوج حوايج كيجيو مع لو ستيل ديالهم. اي بون غادي نشوفو هنايا صوندال. هاد الصوندال هادي هاد العفيريته شحال حمقتني. ها هي ضروري تقولوا لي كيف جاتكم البنات، ضروري كيهمني الراي ديالكم، حيت انا فريمون حمقتني وزوينه. شفتوها؟ نديكم هذا شتي تبان لكم. انا ما زيدتش عليا العالي بزاف، حيت اصلا انا فيا مترو و 68 مكنبغيش نزيد نعلى. زوينه يعني بارك عليا، غير هاد الطول حمقتني بزاف. بون هادي دايره نشوف لكم. ها هي شفتوها؟ زوينه كتحمق. 25.04 €. انا بالنسبه لهذا غادي يقولوا لي البنات شحال كتلبسي في رجليك، يعني واش ديري، يعني واخا ديال برا، يعني واش تقدري ديري النمره، يعني الا مثلا كتلبسي انتي 38 تقدري ديري 37 ولا 39. لا، ديري القياس ديال رجليك هو اللي غادي يجيك.
انا درت القياس ديال رجلي هو اللي جاني، يعني جاني هو هذاك في رجلي. ما تزيدوا ما تنقصوا، حيت شفت في لي كومونتير بزاف ديال البنات هنايا لتحت يقولوا لك لا نقصي ولا زيدي. لا، ديري طاي ديال رجلي. وغادي نجبد لكم الكسيبه اللي حمقات اختي اللي بزز باش حليت لها هنا باش شو بعدا قطعتها، شو قطعتها من هنا كنقولها راه كتحل من هنا وهي بالفرحه قطعتها من الجاله. ها هي لا غوب سامبل، ها هي السنتله حتى اللور فين هابطه، وعندها هادي كتسد هكا وكتجي بابيون هنايا وتقطع. هادي غادي نشوف لكم البري ديالها حتى هي. هادي ها هي شي بابيون ستيل ديال بابيون هكا، هي كيف كتجي دايره 15.20 اورو. ايوا نشوفو لاخرى، ها هي الاخرى اونسومبل. ها هو كيجي هكا الفوقاني ديالو، وهذا الشورت فوقاني ميني فونتر والشورت تاي اوت. ومعاه الحزام ديالو شي ان كيدز، مع الحزام ديالو كيجي هكا على لو ستيل ديال بابيون. نوريه لكم حتى هو. ها هو لبسات واختي جاها كيحمق، حتى نلوح لكم تصاور في انستغرام. دخلوا عندي البنات الانستغرام وغادي تشوفوا التصاور ديال اختي تما. ها هو شفتوا كيحمق. المهم البري 14.31 اورو، زوين بزاف. وبالنسبه لي مامون اللي عندها بنيتها وكتبغي تلبس بحالها، دايرين البنت تلبس هذا صغيور وماماها حتى هي بحالو، يلبسوا فحال يلا بون البنات، هذا هو اللي شريت مشترياتي شاركتهم معكم. هذا اخر شوبينغ درتو بغيت نشاركو معكم. نتمنى ديروا لي ابوني ودعموني. الله يخليكم ليا.